عليكم ومرحبا بكم معايا في حلقه جديده من قناه مطبخ سكينه الحسني. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد البغيوش او ما يسمى يعني في المغرب بالشهده. خليكم معايا تابعوا المقادير وطريقه التحضير ديال هذا البغيوش. لهذا البغيوش هذا او الشهده غنحتاجوا المقادير التاليه. غادي نحتاجوا نص كاس من سكر سنيده، نص كاس من الحليب دافئ، عندنا نص كاس من زيت نباتيه. القياس ديال هاد الكيسان هادو هو قياس كاس العنبه. غادي نحتاجوا 500 غرام من الدقيق فرص. غادي نحتاجوا واحد الكيس من الخميره ديال الحلويات وكيس من السكر فاني، وغنحتاجوا واحد القبيصه ديال الملحه وبيضه وواحد معلقه كبيره من الخميره ديال الخبز وجوج معالق كبار من الزبده والماء دافي حسب الخليط. نبداو في تحضير البغيوش ديالنا على بركه الله. اول حاجه كناخذوا يعني الخميره ديالنا، كنضيفوا عليها واحد الكميه من السكر سنيده، كنضيفوا عليها الحليب دافئ واحد شويه، ونضيفوا عليها شويه ديال الماء. الاشاره فقط يعني الماء راه دافئ ماشي بارد. غادي نخلطوا يعني هاد العناصر مزيان بهذا الشكل هذا، وغادي نخليوهم على جنب حتى يتفاعلوا لينا مع بعضياتهم. كناخذوا الوعاء اللي غادي نعجنوا فيه، كنديروا فيه الدقيق ديالنا، كنضيفوا عليه الملح، كنضيفوا عليه السكر سنيده، كنضيفوا عليه ساشي ديال السكر فاني، ونضيفوا عليه الخميره ديال الحلويات ديالنا، نضيفوا الزيت، نضيفوا داك شويه ديال الحليب اللي بقى لينا، نضيفوا بيضه، ونبداو نعجنوا. كنضيفوا ديك الخليط اللي درنا من قبل ديال الخميره ديال الخبز وسكر سنيده والحليب والماء، ونستمروا في العجن. لاحظوا معايا كيف ما كتشوفوا يعني العجينه ديالي بدات كتجمع. دابا غادي نحاول نزيد عليها شويه ديال الماء، يعني الماء نبقاو نزيدوه تدريجيا شويه بشويه. ولازم يعني تكون هاد العجينه ديال هاد البغيوش يعني من الافضل انها تكون خفيفه باش كيجينا البغيوش ديالنا هشيش وزوين. صافي العجينه ديالي هي من بعد ما تجمعات. لاحظوا معايا كيف كتجي يعني خفيفه، يعني ضروري انها تكون خفيفه باش كيجينا البغيوش ديالنا هشيش. دابا بقى لينا في الاخير غنضيفوا ديك الزبده، نضيفوا شويه ونعجنوا. بهذا الشكل هذا ونستمروا في العجن. صافي العجينه ديالي يعني من بعد ما خليتها يعني تعجنات مزيان. دابا غادي نغطيها ببلاستيك غذائي بهذا الشكل هذا.
وغادي نخليها حتى تخمر مزيان ويضاعف الحجم ديالها، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. العجينه ديالي يعني من بعد ما خليتها خمرت مزيان وضاعف الحجم ديالها، دابا غادي نحاولوا اننا نحيدوها من هذا الوعاء، ونحاولوا اننا يعني نحيدوا منها داك الهواء بهذا الشكل هذا. لاحظوا معايا يعني العجينه كتجي رطبه بزاف. دابا غادي نحاول انني يعني نشكلها كويرات. غادي نحاول يعني نقسم العجينه ديالي باش تجيني يعني الكرات كلهم متساويين. غادي نقسمهم على جوج، وكل طريف غادي نقسمو على 4. ونحاول انني نشكل كويرات بهذا الشكل هذا. كذلك هاد الطريف هذا نحاول انني نقسمه على 4 ديال القطع. صافي من بعد ما كملت يعني التشكيل ديال العجينه ديالي كلها الى كويرات على هذا الشكل هذا، يعني جاتني 16 الكويره. دابا غنحاول ناخذ يعني كل كويره بهذا الشكل هذا، نحاول انني نبسطها بهذا الشكل هذا، وناخذ هنا واحد شويه ديال الشكلاط. انا استعملت هنا يعني كميه ما محدوداش، كيبقى لكم الاختيار يعني شحال بغيتو ديال الشكلاط. كناخذوا طريف وكنديروه بهذا الشكل هذا في وسط العجينه ديالي، وكنحاول انني نجمع بهذا الشكل هذا، نثبت مزيان هاد القريصه بهذا الشكل هذا. وكناخذ المول اللي غادي يدخل ليا الفران اللي سبق ليا ودهنته بشويه ديال الزبده والدقيق، وكنحاول انني نحط يعني الكويرات ديالي بهذا الشكل هذا. كناخذ كويره واحده اخرى، يعني كنحاولوا اننا نجيبوها دائريه، وكنبسطوا بهذا الشكل هذا، وناخذ طريف من الشكلاط بهذا الشكل هذا، ونجمعوا هاد الجوانب هكا، نكورو مزيان بهذا الشكل هذا، ونحطوها في اللاطه ديالنا، ونستمروا في هذه العمليه حتى نكملوا كاع الكويرات اللي عندنا.
صافي من بعد ما كملت يعني من تشكيل الكويرات ديالي والحشوه ديالهم، دابا غادي نحاول انني يعني نغطي الكويرات ديالي ببلاستيك غذائي مره ثانيه باش يخمروا بهذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نخلي الكويرات ديالي يخمروا مره ثانيه ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. البغيوش ديالنا يعني من بعد ما خمر مره ثانيه وضاعف الحجم ديالو، دابا ما بقى لينا الا نزينوه من الفوق. انا هنا عندي صفر بيضه خلطته مع شويه ديال الحليب، غادي ندهنو على الوجه ديال البغيوش بهذا الشكل هذا. صافي من بعد غادي نحاول نزين بشويه ديال الجنجلان بهذا الشكل هذا. نتوما يمكن لكم يعني كيبقى لكم الاختيار، يمكن لكم انكم يعني تخليوها هكا يعني ما ديروا ليها حتى شي حاجه، يكفي فقط انكم تدهنوا ليها البيض والحليب من الفوق باش تجي محمره، وكيبقى لكم الاختيار يعني نتوما وشنو بغيتو. فانا فضلت انني يعني نزينها بشويه ديال الزنجلان. صافي ما بقى ليا دابا الا ندخلها الفران اللي سبق لي وسخنته على درجه حراره متوسطه، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي. البغيوش ديال اليوم كنقدموا لكم بهذا الشكل هذا. كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديروا جيم واشتركوا في القناه. الى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديده.